السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة حلويات محترفة مع عائشة. فيديو ديال اليوم غادا نحضروا غريبة ديال الكوكو والسميده اللي كتجي لذيذه بالنكهه ديال الحامض، كتجي فنه في المذاق ومعلكه، والشكل ديالها كيجي غزال. نحضروها هكا في الاعياد ديالنا اولا المناسبات، علاش لا. هانتوما الشكل ديالها كتجي غزاله وكتجي معلكه. ولا عجبكم الفيديو ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. بسم الله على بركه الله. نبداو بالمقادير وندوزو للطريقه ديال التحضير. هنا عندي 500 غرام ديال الكوك تاخذوا النوعيه الجيده اللي تيكون ميدم، باش هكا تطلع لكم غريبه ديالكم تكون معلكه وتجي زوينه. الكوك اللي تيكون ناشف راه تينشف هاد الغريبه. وهنا عندي 500 غرام ديال السميد الرقيق ديال الحرشه. هنا عندي 500 غرام. هنا عندي 500 غرام ديال السكر السنيده. هنا عندي 6 ديال البيضات يكونوا متوسطين. عندي 2 كيسان ديال الزيت. عندي هنا 2 كيسان. هنا عندي 2 خمارات ديال الحلويات 2. هنا عندي قشور حامضه متوسطه. وهنا عندي لاغون ديال الحامض. هذا تقدروا تستغناو عليه وديروا غير قشور ديال الحامض كافيين. غير انا كيعجبني داك المذاق ديال الحامض في هذه الغريبه هذه، وزدت شويه ديال الروح ديال الحامض. هنا عندي واحد الكميه ديال السكر كلاصي اولا السكر الثقيل. عندي هنا واحد 400 غرام باش نفندو الحلوه ديالنا اولا الغريبه ديالنا. بسم الله. وضعت البيض هنايا، غادا نوضع عليه السنيده ولا السكر سنيده. غادا ندير هنايا رشه ديال الملح. غادا نخدم هاد البيض وهاد السكر سنيده، غادا نخدمهم مزيان حتى يولي عندي هاد البيض هذا ولات فيه واحد الكشكوشه بيضه. غادا نخدمو غير بيدي مزيان حتى تذوب ليا هاد السنيده هادي. هذا هو السر اللي كتجي لنا به هاد الغريبه هادي، كتجي معلكه. خاصنا هاد السكر هذا وهاد البيض هذا غادا نبداو نخدموه بيدينا مزيان حتى نحسوا بهذاك السكر سنيده كله داب. وهذا البيض هذا بدا كيدير لنا واحد الكشكوشه. ها نتوما غادا تلاحظوا معايا. غادا نخدم مزيان هذا البيض بيدي بحال هكا، وكنبدا ندوب في هذه السنيده بحال هكا. هنا هانتوما راه خدمت داك البيض مزيان مع سكر سنيده حتى ولا بحال هكا. هذه هي الكشكوش اللي قلت لكم، تيولي عندكم البيض بحال هكا باش كطلع لكم الغريبه معلكه. هذا هو السر ديالها. ضروري تخدموا السكر السنيده مع البيض حتى يذوب مزيان ودير لكم هاد الكشكوشه هذه. عاد كتزيدوا، عاد غادا نزيد هاد معلقه ديال الروح ديال الحامض، وغادا ندير دوك القشور ديال الحامض. وهنا غادا نزيد دوك 2 كيسان ديال السنيده ديال الزيت. هنا غادا نخدم هاد الزيت هادي حتى تنسجم ليا مع البيض. نخدم مزيان حتى تدخل الزيت مزيان يتخلطوا هاد العناصر مزيان. هنا خلطت ديك الزيت حتى انسجمت ليا مع الخليط حتى صبح الخليط بحال هكا. دابا غادا نزيد الكوك. غادا نبدا بالكوك. هنا غادا نزيد الكوك.
غندير هذا الكوب كامل 500 غرام كامله. غنحاول نخلط هذا الكوك. ندخل ديك الكميه ديال الكوك اللي عندي دخلتها. دابا غادا نضيف الخمارات وغادا نضيف السميده. هنا غندير ديك 2 خمارات. وهنا غادا نبدا نضيف السميده، ولكن ما غاداش نضيفها كامله. غنبدا نضيف شويه بشويه حتى نحصل على عجينه تكون متماسكه. هنا هاد العجينه هذه ديال هاد الغريبه ما خاصهاش تجي قاصحه، ان فيها السميده كتشرب. المهم انا غادا ندير شويه بشويه حتى نحصل على العجينه تكون رطبه، تكون متماسكه وتكون رطبه. المهم انا غادا نوريكم العجين كيفاش غادي يصبح. هنا كنبدا نخدم الحلوه ديالي بحال هكا باش تجيني معلكه. نبدا نخدم هذا الخليط بحال هذا الشكل. هذا هو السر ديال هذه الحلوه هذه. في الاول كنخلطوا السكر سنيده مع البيض، كنخلطوه حتى يذوب داك السكر. وملي كنضيفوا الكوك والسميده كنبداو ندلكوها بحال هكا. وكنزيد نضيف السميده. انا غنوريكم واش دخلت ليا 500 غرام كلها على حسب الخليط وعلى حسب الحجم ديال البيض والعجينه. كما قلت لكم هذا الخليط هذا غادي يجينا رطب. في الاخير غادا نوريكم كيفاش غتحصلوا على العجينه. هنا راه دخلت ديك 500 غرام كامله ديال السميده. جاتني العجينه هي هذيك. خاصها العجينه تجيكم بحال هكا، هذا الخليط يجي بحال هكا باش تجيكم الغريبه تجي معلكه. العبار اللي عطيتكم راه مضبوط. هنا الخليط ديالنا حصلنا عليه بحال هكا. هذا هو الجهد اللي تبدا تكور لينا بحال هكا. ملي كنبداو نجمعوها بحال هكا. هنا غنبدا نشكل الغريبه ديالي. غادا نبدا ناخذ ونشكلها. هنا حاطه واحد شويه ديال الزيت، واحد قطيره ديال الزيت. غنبدا ندهن بهم يدي باش هكا ما تبقاش تلصق، حيت الخليط راه كيتلصق. هانتوما غادا نبدا نحطها هنايا بالسكر ثقيل. غنضيف واحد شويه ديال الزيت في يدي كيساعدنا هكا باش ما تبقاش تلصق لينا الخليط في يدينا. هنا راه كورت واحد الكميه ديال الخليط. باش تجيكم الخدمه سهله غتاخذوا واحد الاناء بحال هكا ولا كبر من هذا، ديروا فيه السكر كلاصي وديروا الكويرات ديالكم باش تجيكم الخدمه سهله. كوروا حطوا بحال هكا واحد الكميه وحركوها بحال هكا بحال هذا الشكل هذا. راه كتجيكم الخدمه سهله، كتلبس كلها بالسكر كلاصي وكتبداو تهزوا وتحطوا في الصفيحه. هنا كنبدا نهزها ونحطها هكا في اللاطه. كندير بحال هكا، كنحط عليها السكر من الفوق ومن التحت باش يشد فيها السكر كلاصي، وكنحطها بحال هكا. كناخذ شويه السكر وكنحط السكر من الفوق.
هانتوما كنخليو واحد شويه ديال الفراغ ما بيناتهم حيت هكا مازال غادا تزاد، وكنستمر بحال هاد الطريقه هادي. كنبقى نحط السكر كلاصي من الفوق ومن التحت باش هكا يتشد فيها السكر. صافي كنستمر بهاد الكيفيه هادي حتى كنسالي الحلوه ديالي. هنا شكلت الغريبه ديالي، عمرت اللاطه ديالي. هنا واحد الملاحظه بالنسبه للسكر كلاصي، انا راه ما خدمتش بالسكر سبيسيال، خدمت غير بالسكر العادي، السكر كلاصي العادي. راه حتى هو كطلع به زوينه، غير خاصكم تفندوها وتبتوا فيها السكر كلاصي بحال هاد الطريقه هذه كما وريتكم قبيله. كتحطي السكر كلاصي بحال هكا وكتثبتي عليها السكر، كتحاولي تثبتي عليها السكر مزيان، كتثبتي عليها السكر مزيان صافي، وكتحطيها راه كتجي زوينه حتى هي. هنا غادا نضغط شويه على هاد الحلوه هذه غير من الفوق بحال هادو اللي مقبين شويه باش يشدوا بلاصتهم صافي. وغادا ندخلها للفرن، هاد الحلوه هذه راه ما كتبغيش طيب بزاف. ما تفوتوش 12 دقيقه في الفران. غادا تدخلوها لتحت تشعلوا عليها من الفوق حتى تشقق، غادا تشقق كلها حتى تشوفوها كلها تشقات مزيان. وعاد طلعوها للفوق غير كتشمع شويه الفوق صافي. حيت الا تعطلت هكا في الفران راه كتنشف، او نردوا ليها البال ملي ندخلوها للفران غير تبان لينا تشقات. كنشعلوا عليها الفوق اولا كنهبطوها لتحت باش تحمر من الفوق. وعاود الى درناها لتحت مني نبغيوها هكا تشقق لينا، ما نديروش النار تكون مجهده، تكون النار هكا قليله متوسطه باش هكا كتشقق لينا الحلوه وما كتحمرش لينا من الفوق اولا كيتحرق هذا السكر كلاصي. نحاولوا نقصوا عليها، نديروا العافيه متوسطه، ومني تشقق لينا نطلعوها للفوق هكا ولا نشعلوا عليها الفوق على حسب كل فران كيفاش داير. فوتش 12 دقيقه في الفرن. الشكل الاخير ديال الحلوه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، وكتجي غزاله، كتجي مشقه وكتجي معلكه حنا. الى عجبكم الفيديو كالعاده تابوناو وخليو لي لايك، وشكرا على المشاهده.